السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا فرصة للنجاح. Bienvenue à notre chaîne Opportunité pour réussir. من أجل دعمنا المرجو الضغط على زر إعجاب للفيديو ثم الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا إن شاء الله. إن شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا درس من دروس مستوى الثالث ابتدائي نيفو سي او 2 من كتاب كوكليكو. إذا غادي يكون عندنا واحد النص اللي العنوان ديالو لي سوق دو بغداد ولا أسواق بغداد، وإن شاء الله غادي نحاولوا نقراو هذا النص هذا وغادي نحاولوا نجاوبوا على لي كيسيون اللي غادي يجيونا من بعد إن شاء الله. إذا نقراو هذا النص هذا لي سوق دو بغداد. Drapée dans une ample mousseline de soie, la dame se leva sans voile et dit: Porteur, prends ton panier, suis-moi. Elle s'arrêta à la boutique d'un vendeur de fruits et de fleurs où il choisit plusieurs sortes de pommes, des abricots, des pêches, des citrons, des oranges et plusieurs sortes de fleurs et de plantes de bonne odeur. À une autre boutique, il prit des capres, de l'estragon, de petits concombres et d'autres herbes, le tout confit dans du vinaigre. À une autre, des pistaches, des noix, des noisettes, des amandes. À une autre encore, toutes sortes de pâtes d'amandes. Le porteur dit à la dame: Il fallait m'avertir que vous feriez tant de provisions. J'aurais pris un cheval ou plutôt un chameau. La dame rit. Elle entra chez un droguiste où elle se fournit de toutes sortes d'eau, de senteurs, de clous de girofle, de muscade, de gingembre et de plusieurs autres épices des Indes, ce qui acheva de remplir le panier. D'après les Mille et une nuits, 13e siècle. إذا كما شفتوا هذا واحد النص اللي مقتطف من كتاب ألف ليلة وليلة لي ميل اون نوي ديال 13 سيكل. اذا تيهضروا على السوق اسواق بغداد وكيفاش هاد المراه هادي كيفاش مشات تقدى باش عيطات لواحد اللي يعاونها يهز ليها داكشي وفين مشات. اذا غادي نحاولوا نجاوبوا على لي كيسيون اللي عندنا. بالنسبه للسؤال الاول قالك دو اكستري سو تكست. اذا منين ماخوذ هذا؟ ماخوذ لنا من ألف ليلة وليلة. إذا سو تكست اكستري دو ليفغ لي ميل اون نوي. بالنسبة للسؤال الثاني قالك او سو باس ليستواغ. فين تدوز هاد ليستواغ هادي؟ إذا في بغداد. إذا ليستواغ سو باس أ بغداد. أ كيل إيبوك سو باس سيت إستواغ؟ في أين حقبة؟ في 13e سيكل. إذا سيت إستواغ سو باس أو 13e سيكل. أ كي سادريس لا دام إي بوركوا؟ إذا بالنسبة للسؤال الرابع لا دام سادريس أن بورتور بور لو شارجي دو بورتي سي زاشا. بالنسبة للسؤال الخامس qu'est-ce que la dame a acheté dans la deuxième boutique? شنو خدات من deuxième boutique? Dans la deuxième boutique, la dame a acheté des capres, de l'estragon, des petits concombres et des herbes. Su'al 7 se relève dans le texte le nom de 4 espèces de fruits secs. إذا les fruits secs اللي عندنا في النص عندنا des pistaches, des noix, des noisettes et des amandes. بالنسبة للسؤال السابع قالك la dame a-t-elle acheté des concombres frais? Justifie ta réponse. إذا la dame a acheté des concombres confits car ils sont dans du vinaigre. خدات الكونكومبر في الفينيغر يعني في الخل ماشي فخي. إذا il est confit. بالنسبة للسؤال الثامن قالك دو كيل بيي بغداد إيتيل لا كابيتال؟ العاصمة ديال من بغداد؟ إذا عاصمة ديال العراق. إذا عاصمة ديال العراق بغداد إي لا كابيتال دو العراق. إذا السؤال التاسع قالك اسكو دو نو جور لي زاشا سو فون toujours de la même façon. Justifie ta réponse. واش لي زاشا عندنا باقيين تيداروا بنفس الطريقه كما دارت هاد المراه هادي ولا لا؟ انا درت لكم بالنسبه لا ريبونس سولون شاكان. كل واحد غادي يحاول يجاوب. كاين اللي باقي تيتقدى بنفس الطريقه وكاين اللي تيمشي لي غروند سورفاس تيمشي يشري بحال لي غروند سورفاس قلنا تيمشي يشري داكشي. اذا كل واحد غادي يحاول يقول كيفاش تيداروا لي زاشا في هاد الوقيته هادي.
إذا هذا هو الدرس ديالنا ولا النص اللي كان عندنا، حاولنا نجاوبوا على لي كيسيون اللي فيه، نتمنى تكونوا فهمتوا النص، نتمنى لكم التوفيق، شكرا لكم، شكرا لكل متابعينا الأوفياء، لا تبخلوا علينا متابعة قناتنا بالو بارطاج ديال لا فيديو أكيد إلا عجبكم، اللي عنده شي سؤال ولا استفسار ولا بغا شي درس جديد من الدروس اللي تنقدموا في القناة مع الإلا يتواصل معنا عبر صفحتنا على الفيسبوك، غادي تلقاو اللين ديالها في لابوات ديسكريبسيون ولا ممكن تخليو لينا غير كومونتير، إلى هنا أستودعكم الله إلى درس جديد وفيديو جديد إن شاء الله، إلى اللقاء.